تفضل. انا حمة الهمامي اللي انتمي لحزب العمال، عندي رساله. البارح انا متعدي من في وسط تونس، شدوني نساء لابسين الخمار موجودين في وكاله، فقالوا لي رانا نطلبوا منك توصل رساله. هذا ماشيين يعملوا في العمره، ماشيين يعملوا في العمرة المكه، والواسطه نتاعهم هي وكالة منتزه قمرت اللي كانت على ملك الطرابلسيه، والى حد هذه الساعة خذتها الدولة، ولكن الاسعار ما زالت باهظه، والاقامة يمشوا باش يعدوا يقوموا بشعائرهم الدينية في مكة، الى حد الان الاسعار باهظه والاقامة سيئه جدا غادي، معناها ما تبدل شيء. ايوه، بعاد على الحرم، فهمتي، والسكن نتاعهم ردي. وانا بطبيعة الحال وعدتهم، قلت لهم في اول فرصة تو المسالة هذه نطرحها. رسالة شيوعي للدفاع عن متدينين ولا اسلاميين وصلت. باش نمشي باش نكمل اخر سؤال ممكن.